احنا لابد ما ننغلب، احنا لابد ما عندنا شيء اسمه صعب. يا نار يا نار يا نار. يضيع وقت. لعاب الاماراتيين يطلعون الكره برا، ليش؟ والله حرام، اللعبة كلها حلوة الا التخريب هذا ما حد يرضى عليه، والله حرام. دقيقة. العراق لعبوا عدل، العراق لعبوا، العراق ما قصروا، لكن التخريب هذا حرام، حرام ينهي المباراة قبل بدقيقة، ليش؟ ما اعطوني وقت اضافي، ليش؟ يضيعون بالمباراة وما يعطون وقت اضافي، ليش؟ مو حرام؟